مسل عرسو سانن عرس محدران تقراي زرقاقز بهزباوي ويانا حرنة تقرايو زخبركا هزب تقراي من سيئك عالسي هزب تقراين ودبنا حوحاتن لعلو خلون كدم خلون سامع حرنة مسل عرسو سانن عرس من محدارن سامع وسانة هزب فتحني نيرو هزب تقراي بسنكي قبل عليو تسعينو وزنبر أرعوت بهراو عبللان وسعان كاب عكن لعلي تبسابيسو تنعيقو زنبرا بزوح ناي مكرا زبن زحلف هزبيو بتقراوينتو كي يخرع بمنتو تأمامينو كي ينبر قبل عليو نا تفتسما زنبرا بدل ما عليا اي نورون بقانكو كي يزارب كي يمهار تخل كيلو زنبرا هزبيو بهالو كي معبل ببهالو خريعو كي ينبر تأجيدو نخبرس تبين له زنبرا هزبيو عب مجز هاجرو كم كال أي زيجان تقصرم بترتار عينن كحدتن زرعي هزبي نيرو عب لعليو بسنك بهراو عبللا بعلو كي وسن عرسة محدرو الرجاجيسو كي ينبر كفافيل كان آتمي خان جزا زبل ناي أدلو بوليسي تحنسي تقلو عب دخنت كنبر بتنكوتنياتات صلاتي تدربت أشمات ناوصو عب أدبابايات كي ترفا شجرام هزبي إنا تبهالا بمنتو كحفرن كشعورر نستقبر هزبيم ودبن حوحات إذ حسا من مكران هزب تقراي زولدا ودبيا زخبركا هزب تقراي كم مفلمتو بمرح ودو حوحات ناتمرحم قال سنت جمبر نتلو نتي قبل على حزب تقراي تسعين زنبر فتصم صره حزب سرعاتن بهراو وصعان موغاديلو يتقاليسوم حزب تقراي نمسلو نمننتو نمسل عرسو سانون كخبريلو يتقاليسوم حزب تقراي برتل علو استقالسم بهاغ خوينات حلي وانتي كونس نزي كونو علامه او جبر نموعال كالئ من مارسي سلسته سأنيم مسلون ربحاتاتن كحلو اللنبر ناي كالئ مسل ربحان نمدفع اينبران چقونان قفعن نموقاد مبر نحادة چقونان قفعن بخالة چقونان قفعن نمتكا اينبران حزب تقراي اب حاصر مسر سوسانون عرسة من محدارن كوينو مس بهير سباتن حزبتاتن إثيوبيا بسلام بمعرنتن حونتن منبار بسعرنا برهاتنا كاب دخنتن تميتن حران موسى إليو كبار واقا خفيلهم نتيجة حلالخن عقب كل زوز حق قالسي أبها قرنا زنبرا زي تمتاتنا قالسي مبركي حتتا نتخبيت شكم حلاف نتوسيدو نمقماتو زي تسقم كبيد مسواتي كفيلهم نزي حلفو 20 عمتات أبها قرنا بستفتر حدوش معراف ناي دخنتن تميتن تمثاليت زنبرت هاجر بزحازنا يهزباو قنع مسمرن بناي هزبنا زي تحلل تعارن قالسن كاب ناي مبتتانن من قلقال حدقا وطيعا كما هاجر ناب حدوش معراف كتسقاقرن مثل هاجرنا بمسرتو كقيرن كإلوهم نتيز جمرنا يلوتن معبالن هياو بمقبار حيالنت لمعاتاون ديموكراسيون مسمرنان أبسلالز مسمر عاسيلو تأمر سرح صنوع تقالاسا حزبنا حزنا داقم زحبنا يقالس معراف نمسراح أمن قدي بركو عزوخينا 27 عمتات هقوا عجناينا حزب تقراي دما نخبرن لو علاونتن زهاجر كل زخفل كفيليو نهيوتن كيس الساعة مسواتي عسرتات أشحات بمخفال نتخبيد صاورا تشكيمو حاليفو بتميت بمكرا بقفع كي تسكونا سبك تصاورا يخئليو تبهايلو كابز قمت شقر المكران نلعالي تساويرو بصنعات تقاليسو ناو عاوت بسحيو حزب تقراي انكواع بلين عيني زخونة تودبي رخبكم بمن قديك نعت ودبي ناتمرحخو كل مربحاتاتي كمالي إلو
مسودو خوينو تقاليسو تعويتو كم تخل جيجي دقاقيمنا نبلو حزب تግራይ ደጋፊ ሕወሓት ዘይኮነስ በዓልዋና ናይዚ ሕወሓት ዝተዓወተሉ መስመር ኮይኑ ተቃሊሱ ንመላእ ህዝብታት እዚ ሃገር ዝኸውን ስርዓት ፈጢሩ ሃኒጹ ናይ መላእ ብሄረሰባትን ህዝብታትን መስመር ክኸውን ገይሩ ናይ ሕወሓት መለለይ ዕላማታት ዝፍልፍል ካብ ውግንና ህዝቢ እዩ ሕወሓት ውግንንኡ ኣሰላልፉን እምነቱን مستحفاش حزبيم ودبنا مسحفاش حزبن توجن وساناينت حفاش بصنعات نتقبل بأقاطعم زمصه ويكዓ ፖሊሽታትን ዕላማታትን በአጋጣሚ ነተሐፋሽ ህዝብ ዝጠቅም ስለዝኾነ ይኮነን ውድብና ነዝን ትገብር ካብ መፈለምቱ ፈሊጥዎን አሚንሉን እዩ ፖሊሽታትን ተውጽእ ንጹር ዕላማን ትቀርጽ ቅድሚ ሁሉ መበገሲኡን ሽኻሉን ዝገብሮ ህዝቢ ንወሳነት ህዝብን ምርግጋጽ መሰል ህዝብታትን እዩ ካብትን ታነን ጭቡጥ ኩነታትን ብምብጋስ ናይ ሓፋሽ ወሳነትን መሰል ዓርሰም ምሕዳን ረብሓን ዘረጋግጽ አንፈት አየኑ እዩ ካብ ዝብል ስለዝብገስ እዩ ንዝኾነ ሐሳብ ዝቅበለሉን ዝነጽገሉን ቁልፍ መምዘኒ ንናይ ህዝብ መሰል ዓርሰ ወሳንን ረብሓ ህዝብን ማእኸል ብምግባር እዩ ናይ ሕወሓት መንነት ዝግለጽ ንናይ ሓፋሽ ህዝብና ረብሓን ጥቕምን ብዘለው ውግንናን ኣብ ዝኾነ እዋን ኩነታትን ዘይልወጥ ህዝባዊ መትከላቱን እዩ ምርግጋጽ መሰል ዓርሰ ወሳንን ዓርሰ ምሕዳርን ህዝብታት ክሳብ ምግንጻል መሰሎም ብዘይ ገደብ ከረጋግጸሎም ኣሎ ዝብል ቁልፊ መለለይ ፖለቲካዊ እምነት ሕወሓት እዩ ሕቶ ብሄር ሕቶ መሰል ዓርሰ ወሳን ህዝብታት በሐጺሩ ወሳነት ህዝቢ ውድብና ሕወሓት ንዋጋ ዓዳጋ እሕሊፉ ዘይህብ ዘይደራደረሉን መሰረታዊ መለለይ እምነቱን እዩ ንመሰል ዓርሰ ወሳን ህዝብታት ኢሉ ተቃሊሱ ማእለያ ዘይብል መስዋዕት ከፊሉ ዝተዓወተ ውድብ እዩ ኣብ ትሕቲ ዝኾነ ኩነታት የማነ ጸጋም ከይበለ ክኽበር ተቃሊሱን አቃሊሱን እዩ ህዝብታት ኣብ ሰናይ ድሌቶም ነፃ ኣተሓሳስቦኦም እምበር ኣነ ዝበልክኳ ስማ ኣነ ዝፈልጠልካ ኣነ ዝበልክኳ ግበር ንዝብሉ ሓይልታት ቅድሚት ኮይኑ ተቃሊሱ ዝተዓወተ ውድብ እዩ ሕወሓት መሰል ዓርሰ ወሳነ ብሄረሰባትን ህዝብታትን ክሳብ ምግንጻል መሰሎም ክኽበረሎም ኣብ ሕገ መንግስቲ ብድሙቕ ቀለም ክጽሓፍ ዝገበረ ውድብ እዩ ብተግባር ህዝብታት መሰል ዓርሰ ወሳኖም ክሳብ ምግንጻል መሰሎም ብዘይ ገደብ ክኽበረሎምን ውሕስና ክረኽቡን ዘረጋግጽ አንቀጽ 39 ውሑስ ዝገበረ ውድብ እዩ ከምዚ ዝበለ ቅዋም ሒዙ ተቃሊሱ ኣብ ሕገ መንግስቲ ኣስፊሩ ዘተግበረ ሓይሊ ኣብ ዝኾነ ይኹን ኩርና ዕዛ ዓለም የለን ብሓፈሻ ከም ሕወሓት ንመሰል ዓርሰ ወሳነ ህዝብታት ዝተቃለሰ ሓይሊ የለን ሕወሓት ካብ ካልኦት ፖለቲካዊ ሰልፍታት ዝፍለየሉ ቁልፍ መለለይ እምነቱ ከዓ እዚ እዩ ሕወሓት ንመሰል ዓርሰ ወሳነ ህዝብታት ዝተዋደቐ ተቃሊሱ ዘተግበረ ዘይንቕነቕ መሰል ህዝብታት ክኸውን ዝተጋደለን ዘጋደለን ንድሕሪት ዘይምለስ መስመር ህዝብታት ኮይኑ ክወፅእ ዝገበረ ውድብ እዩ ናይ ህዝቢ ወሳንነት ድማ ቁልፊ መለለይ እምነቱ እዩ ውድብና ስልጣን ክብል ከለውን ማእኸሉ ናይ ህዝቢ ስልጣን ማለት እዩ እዚ ሙሉእ ዘይጉድል መሰል ህዝቢ ኢሉ ኣሚኑ ዝቃለስ መስዋዕት ዝኸፍል ውድብ እዩ ውድብና ሕወሓት ወሳነ ህዝቢ እዩ ታሪኽ ዝሰርሕውን ህዝቢ እዩ ኢሉ ብጽንዓት ዝኣምን እዩ ናይ መጀመርታን መወዳእታን እምነት ውድብና ድማ ህዝቢ ትግራይ እዩ ካብዚ ወፃእ ንውድብና ኣያን ጎይታን ክኾኑ ዝኽእል ካልእ ምድራዊ ሓይሊ የለን ክነብር እውን ኣይኽእልን ኩሎም እምነታት ውድብና ካብዚ መሰረታዊ ሓቂ ይፍልፍሉን ይቕድሑን መበገሲኦም ከዓ ንሱ ይኸውን ሕወሓት መሰል ዓርሰ ወሳነ ህዝብታት ክትግበርን ክኽበርን ብጽንዓት ተቃሊሱ እዩ ብሄረሰባትን ህዝብታትን ሃገርና እውን
نمسرتاوي مللي امنتنا زخون مسل عرسو سنة تقبلهم بزلك تتقمت زخون العدل تفتيري نزي مسرتاوي امنتنا تساريرهم دوزو الهزبتات يلون كنورون يخولون حزون انتقنا هزبتات إثيوبيا نمسرتاوي امنات لمعاتاو الديمقراسي أي تسألون تسألي أمون أي فلتون انت نبل كابترا نجر تبقشنا كنمل سلزلنا يكونن نزي بتكبار زرقا قصو مسل عرسو سان هزبتات كتسعررو أي خلون مالتنايو بأنصارو امنت سلاتنا دما مسل عرسو سان عرسة محدانا هزبتات تسعريرهم دو يبلو بمسرتو دليت هزبتات دليت سلاتن كأرق أي خلن بتكبار نرئي زلنا حق أون نسيم كابزو وصعون كخون أي خلن سلازدي نحنان كالوت حيلتاتن زفلينا مسارتاو نجر عب هزبي زلنا وقننا امنتنا نيوم إذا قوام زيونيو ناي تمالي ناي لومي ناي صباح ناي ووترو نقزيبل امنات حوحتي زخبركا هزب تقراي مسل عرسو سانخان عرسة من محدار كان بقال سخان ناي مرقاز حتو أبهلو نخاك ساب كنديناي وسان مخانو هزب تقراي بعالخا بتكبار تقال سولو زلخا كور علاماي نزي خمسي زبلا كور علامخات حنجيت زمرح زلون كمرح زخيلن ودب كحوحات مخانوون لعليخا زفلت يلن كرم حزي نمرقاز مسل كان ربحا خان زكايد كايف تحوق عالسن زخفل كاي واغان تفلطون بعالخا إخا تقاليسكا استعودكا زي جهاسون زي قصصون زمسلو زنورو صار حزب حيلتات حامشيشكا بهراو عبللان شنشل چقونان بطاطيسكا مسل عرسو سنخا زرقاقسكاون بعالخا بقالسخا ايو نزي كمزي زبالة تاريخ زي رسو أقوام حاولت حزب تقراي زمرحا ودب كحوحاتون بالحجاف ناي تقالس خوينو عاوت الرقاقيزون نمسل عرسو سان حزب تقراين كالو چقونات حزبتاتن بصنعات تقاليسو تعويتو مسل عرسو سان حزبتات بمسارتو باهن تبلكا زتكوب باهن تزيلكوا زخلكل جيص زي كونس اب تحت زخون اوان زي طحاسن زي شرارفن ناي حزبتات مسليو حوحات اب زمداي بزخون يخون نفاس زي الناوص يمان صقام زي يبل متكل زلو بزربا زي كونس بتكبار صريحو زرعاي ودبيو يخون نبر از قندي مللي امنت ودبنا زخون مسل عرسو سان عرسه محدران حزبتات حزي فتنا قتيمو والله حبره بهراو فيدرال سرعتنا ناب حدقا زئتو مسل عرسو سان حزبتات زتحس هاجر زفرس كونتات تفتير الله ودبنا حو حد ما حزب تقراي داقمنا بارنت كياتو كتصالي زي يقوارز قالسي يقبر الله حزب تقراي عرسو بعرسو كم حدر أما عرنتو حدنت سمسرة سرعات كهنس إذي أبزي كون اللقوان دما كسابنا يبعلو عدل بعل كورسن بصنعات استقالسن زقالس زلون حزبيو إذي زلعالة جاف ناي تمثل عرسو سانة أب حقا منكس سفيرو ناي بعلنا كل المسريتنا ناي بعلنا كلاوي مرسعنا كايدا لنا إذي بعلو وصيت قالس حزب تقراين ودبو حوحاتني حزون مسلنا نرقاقص بمريح ودبنا ايو نمسل عرسو سان حزب تقراي كاب حوحات نلعلو خوينو كتابق ويكع كزارب زغل حايلي فزيوم يلن نقدميتون أيهلون مخنياتو لمخون صباح دحنتن هالواتن حزبنا زرقاقز مسل عرسو سان عرسة محدرات تقراين حزب تقراين زخبر بمنقد حوحات راحيو أما عرنت أبسنا يدليتن معرنتو حدنتن زبتها زمسرت حدنت أبزيه اللوان نمسل عرسو سان حزب تقراي بزلع على بقعات مريحو ناو عاود كبتصحن وحسنت كالرقاقص انزخال بقوع مريح ودب حزباوي ويانا حرنت تقراي ودبنا حوحات
ኣብ ዝኾነ እዋን ንዝኾነ ህዝቢ ከም ጸላእ ገይሩ ወሲዱ ኣይፈልጥን እኳ ደኣስ ነዚ ከምዚ ዝበለ እምነት ዘለዎ ሓይሊ ጸረ ህዝቢ ምዃኑ ኣሚኑ ብትረት ይቃለስ ብመሰረት እምነታት ውድብና ንሓደ ህዝቢ ከም ጸላእ ወሲድካ ናተይ ንእትብለ ህዝቢ ከም ፈታው ጌርካ መሰል ዓርሰ ውሳነ ምርግጋጽ ኣይከኣልን ምኽንያቱ ንሓደ ህዝቢ ጸሊእኻ ጽባሕ ንግሆ እቲ ናተይ እትብለ ህዝቢ ከም ጸላእ ጌርካ ንኸይትወስዶ ውሕስነት ክህልዎ ኣይኽእልን ሩባን ሽንጥሮን ንናይ ህዝብታት መንነት ኣይውክልን ንሱ ጥራሕ እንተይኮነስ ንዓኻ ዝመስል የለን ዝብል መታለሊ ኣብ ባህላ መሰል ዓርሰ ውሳነ ኣየረጋግጽን ብሕሉፍ ታሪኽ ምድዕዓስ ካልእ ሓዱሽ ታሪኽ ንኸይትሰርሕ ዝገብር እዩ ስለዚ ውድብና ሕወሓት ንህዝቢ ትግራይ ዝጠቅም ነቲ ጭቡጥ ወድዓዊ ሓቂ ዝገልጽ ኣረኣያን ተግባርን ሒዙ ዝቃለስ ናይ ህዝቢ ትግራይ መሰል ዓርሰ ምሕደራ ክሳብ ምንጻል ሙሉእ መሰሉ ዝረጋገጽ ብዴሞክራሲያዊ ብሔርተኝነት እምበር ብኻልእ መንገዲ ክረጋገጽ ኣይኽእልን ኢሉ ብጽንዓት ዝኣምን ውድብ እዩ ዝኸበርካ ህዝቢ ትግራይ ቀንዲ ልኡኽ እዚ ንኡስ መድረኽ ካብ ዝኾነ ኹርናዕ ዝመጽእ ተጻብኦ ብዘተኣማምን ደረጃ ንምምካትን መሰል ዓርሰ ውሳነን ዓርሰ ምሕደራን ትግራይና ናብ ዘተኣማምን ደረጃ ክበጽሕ ምግባርን እዩ ሓይልታት ኣሃዳውያንን ውልቀ መለኽትን ህዝቢ ትግራይ መራሕሲኢኑ ክብተን ንኣሃዳውያን ሰጥ ለበጢሉ ክግዛእ ብሳላ ቃልሱን መስዋዕትን ዝረኸቡ ዓወትን ረብሓን ናብ ጭቃ ክለውሱ ለይትን ቀትርን ይሰርሐለዉ ነዚ ከምዚ ዝበለ ግብረ እከይ ተግባር ክፍጽሙሎም ዝኽእሉ ዕሱባትን ባንዳታትን መልሚሎም ህውከትን ዕግርግርን ክፈጥሩ ይጽዕረለዉ እዞም ብሔሮም ተጋሩ ኾይኖም ብዓስብን ትካውን ህዝቢ ትግራይ ንክበርስ ምስ ተሰለፈ ሓይሊ ኾይኖም ኩሉ ክገብርዎ ዝኽእሉ ሸርሕታትን ተንኰላትን ይፍሕሱን ክትግብሩ ይፍትኑን ኣለዉ ይኹን እምበር ናይ ክሳብ ሕዚ ምንቅስቓስና ህዝቢ ትግራይን መሪሕ ውድብ ሕወሓትን ብዘካይዶ ዘሎ ሙሉእ ዘይጉድል ቃልስን ምንቅስቓስን ዘይቁርጠም ሓይሊ ኾይንዎም ናብ ዓብዪ ተስፋ ምቑራጽ ከኣትዉ ጀሚሮም ኣለዉ ካብዚ ዝብገስ ብዓይኒ የብለይ ስኒ የብለይ ጸረ ህዝቢ ትግራይን ውድብና ሕወሓትን ስጉምታት ምውሳድ ብዕሊ ኣውጀም ኣለዉ መረጻ ከካይድየን ዝበለ ህዝብን ውድብን ኣብ ክንዲ ሓገዙን ሞሳን ኩናት ምእዋጅ ኮይኑ ምላሹ መረጻ ትግራይ ስግር እቲ መረጻ ናይ ህልውና ጉዳይ እዩ እንብለሉ ምኽንያት እውን ካብዚ እዩ ዝብገስ ነዚ ከምዚ ዝበለ ናይ መኸተን ምርግጋጽ ዓርሰ ምምሕዳርን ትግራይ ብዝለዓለ ብቕዓት ክመርሕ ዝኽእል ውድብና ሕወሓት ጥራሕ እዩ ንኹሎም ዓይነታት ስርሕታትን ተጻብኦታትን ህዝቢ ትግራይ ኣብ ጎነ ሰሊፉ ክበጣጥሶም ዝኽእል ኣብ ልዕሊ ጸላእቲ ዓበይቲ ዓወታት ሓፊሱ ድሕንነትን ሃለዋትን ህዝቡ ውሕስ ክገበር ዝኽእል መሪሕ ውድብካ ሕወሓት እዩ ካብዚ ወፃኢ ዝህሉ ኣማራጺ ዕጥቅኻ ፈቲሕኻ ንጸላኢ ኢድካ መሃቢ ክኸውን ስለዚ መኸትኻ ክዕወት መሰል ዓርሰ ውሳነኻን ዓርሰ ምምሕዳርካን ውሑስ ዝኸውን ሕዚ እውን ብውድብካ ሕወሓት ጥራሕ እዩ ዝኸበርካ ህዝቢ ትግራይ ናይ ሕዚ መረጻ ናይ ህልውና መረጻ እዩ እዚኣ ክትዓናቐፍ የማን ጸጋም ዝብል ዘሎ ጸረ ህዝቢ ሓይል ድማ ነዚኣ ንምብርዓን እዩ ስለዚ ቆቋሕ ኾይንካ ኩነታት ተኸታተል ቅድሚ መረጻ ኣብ እዋን መረጻ ድሕሪ መረጻ ክህሉ ዝኽእል ምንቅስቓስ ጸላእቲ ዝኽተልዎ ስልትታት ተረዲእኻ ብብቕዓት መክት እዚ ብዘተኣማምን ብርኪ ክዕወት እንተኾይኑ ውድብካ ሕወሓት ሒዝካ እዩ መሪሕ ውድብካ ክትጠናኸር ኣብዚ መረጻ ስዒር ክወፅእ ድምፅኻ ንሕወሓት ሃብ ሕወሓት ከምዚ ዝበለ እምነትን መርገጽን ብምሓዙ ምኽንያት ዝጸንሐን ዘሎን ጸለመን ሽርሕን ቀሊል ኣይኮነን ንህልውናና ኢልና ነካይዶ ዘለና መረጻ መሰል ዓርሰ ውሳነን ዓርሰ ምምሕዳርን ትግራይ ንምጭፍላቕ ዝተዋደደ ጻዕሪ ይገብሩ ኣለዉ
نحدنت كان صنعات كان كزرجوز صعرو قلالات ونيتسأنون بمخانون نزو كل شرحن تساوؤن ممكات فتصم اين بركخن زبت داغماي بارنت إلنا كنوفر أبزا جدد وانا لنا فتصم اين بركخن زبت داغماي بارنت نبل زلنا نمالتو وي كنبل سلازل لنا نتكمل زلنا أبها لا يكونن وي كابزي أوزي يحيشلنا نمر سلازلنا يكونن حلوف زخفلنا يمسواعتنا يكالت صنعات تأمامنا نولو زلنا ون يكونن مكرا محلاف بمكرا تفتين زحلف حزب ودبن سلازلنا طرحون يكونن أبزوان زقاط مفتنا بصنعات تقاليسنا محلافن فتصوم نابت حلف بارنت أين ملسن إلنا كم مكلات وصعي كال ممارسي سلازي اللوني زحالف مكران عقب قلنا حالفنا ما عليا زيبلو مسوعات خفيلنا ملامل دك هزبي آمن سنة أدميهم هيوتهم قبيرهم أكالهم تحامششو استهانت السرعات عرسة محدرات تقراي ندحريت تمليسو ناب داقم بارنت كنعاتو فتصوم يبلنان كنبل سلازلنا وني لمون زين سقرو زين حالفو فتنان مسابن كل يخلن نتحدثنا قلوتن زخيد صوري لمعاتاوي ديمقراسياوي مسمرنا حيزنا نزي مسمر بصنعات حيزو ناب عاوز وسدنا ودبنا حيزنا أبصلال زي مسمر عاسيلو تأمر سرح صنوع تقالسا حزبنا حيزنا كنحالفو إنا لومي فتنان تقات أمنا بقالسنا بصنعاتنا صباح مليئك وقحيم تمالكوا بتميت بمكرا بقفعك يتسكونا سب كتصاور يخيلي توهاي لكابز قمت شقرن مكرا نلعل تتصاويرو ناب عاوت زبصحة لومي زسكنو اللو مخنيات فتصم أي كهلو حد قن حلاقتن نزب تقراي تعقستي عقلي بالحات قالسي صنعات تعواتاي النتني حزون انتخونا فتحاو قالسي كساب زكايدنا صوري مسمرنا كساب زحازنا بزي ترطر كنسعرينا نسقمات مفتاح مسقارن بسقمات حدش تنكار حيزو ناي موسع صنعاتن تمكرن زلو ودبنان حزبنان حزنا زين سقرو روايلن فتصم اين بركخن لنا نداقم عاوت نداقم تاريخ نموحاسن مبراخن مسل عرسو سان حزب تقراي وفر تبقس إلنا نلعال ازي مقبار زكال دما بمنقد حوحات طرح مخانو ترديخا نحوحات مرزي ناي مجمرتان موداتان تلأخونا حدر سماعتات مفتساميو عاوت نهزب تقراي عاوت نحوحات عاوت نكللاوي مرزانا مسمرنا صنعنا نمختم مسل عرسو وسان عرسة من محدار تقراي زرقاقز بحوحاتيم نحرنتنا تسوينا بحرنتنا أين واغن حدر سواعتنا أين عبرن حوحات يمرزو هزباوي ويان حرنت تقراي نحاسة 2010 عامة مرات مقالة